السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في la chaîne ديالكم. للتذكير كما العاده، الخير موجود، مرحبا بكم. حنا راه الاشارة ديالكم افريشات عصام، اللي خصو شي حاجة مرحبا به. للتذكير غادي نلوح لكم واحد جوج ديال الفيديوهات في بن شريف، توب بن شريف راه هو فين معلقو، اللي جا مرحبا به. كما شفتوا ما غاديش نطول عليكم هذا الفيديو اكثر ان شاء الله الرحمن الرحيم. تبعوا معنا، انا غادي نبدا ندير لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم في المونتاج ديال هاد الفيديوهات هادو، واحد جوج ديال الصالونات في بن شريف، بغيت نشاركهم مع خوتنا وصحابنا وحبابنا باش يديو فكرة على الصالون ديالهم. واحد راه عندي في الباب في عفوا في الصفيفر طوندو، عندي واحد لوين اخر في الخزي، يعني غادي تشوفوا جوج ديال الموديلات مختلفين على بعضياتهم. مرحبا بكم، انا معكم. السلام عليكم ورحمة الله خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في la chaîne ديالكم عند عصام افريشة عصام، مرحبا بكم. حنا راه الاشارة ديالكم. للتذكير ارقام الهاتف غادي ندرجهم لكم في الفيديو وتحت الفيديو. كما شفتوا معنا هذا الصالون هذا بالثوب ديال بن شريف، يعني ثوب بن شريف موديل جديد، موديل راقي، يعني كنحاولوا حنا نحطوا لكم شي حاجة اللي هي مزيانه وحاجه راقيه، يعني حتى طريقه الخدمة كنحاولوا نتحفوا عليها. كما شفتوا دخلنا ال uni مع الورده، مشى عاوتاني ال uni في التلميطه وقطعناه بهذوك البيضات خضرين كما شفتوا. اما العود راه كيبقى العود على حسب الديكور والموديل و le style اللي با ال client. الخاميه حتى هي كذلك، الانسان يحاول يديرها في الباج او يديرها مثلا في ال blanc cassé، كتمشي ليه مع كلشي. الفكوانات كنقسموهم بهذا الموديل هذا ديال الثوب، يعني ثوب ممرد والتلميطه كتمشي simple، اولا بيدير شي قطعات في هذا le style هكا كما كتشوفوا في التلميطه. مرحبا بكم. نرى الاشاره، كنتكلفوا بالعود، كنتكلفوا بال éponge، كنتكلفوا بالصالون كامل complet، بالزربيه حتى هي كذلك، حتى من التريه حتى هي كذلك. كما شفتوا عندنا في المحل او déjà من قبل شفتوا الفيديوهات اللي عندنا في la chaîne، راه كاينين حتى التريات، les petits coussins و les baguettes راه كنلعبوا بهم على حساب اللون اللي عندك في الصالون. مرحبا بكم. نذكركم ب localisation ديالنا، مراكش، المسيرة الاولى قرب جامع تحيحيت، en face مع مدرسه عبدو نزار، يعني حتى الجامع ديال محمد السادس او جامع تحيحيت باش معروف، حنا راه قرابين ليه او لا تقريبا كنشوفوا فيه. l'éponge كاينه شي حاجة مزيانه في l'éponge، يعني عوض نجيبو لكم ال noir ونخدمو راه حتى كنجيبوه حنا وكنشوفوا l'éponge ديالكم وكنتاكدوا من العلامة التجاريه، عادة كنديوه لل piquage، يعني كنجيبوه محلول في l'emballage ديالو بالتيكيتا ديالو كما قلت لكم بالعلامة التجارية للتذكير، عادة كنديوه يتبيكا على حساب باش الانسان يدي شي حاجة اللي هي مزيانه. كما شفتوا هذا طوندو تا هو صفيفر بالخاميه ديالو كامل complet تكلفنا به كما شفتوا، يعني تلميطه مشات simple كاملة. جينا حتى les petits coussins والمخيدات، les patchs اللي دخلنا في les petits coussins ودخلنا في المخاد، يعني كنحاولوا نبدعوا حنا وال client ديالنا في الصالون، يعني كيجي هو كيعطي الاقتراحات ديالو وحنا كنعطيو حتى حنا اقتراحات، وراه كتبقى الكلمة الكبيرة ديال السيد اللي بيفرش، حاجة طبيعية هذيك. مرحبا بكم، وحنا راه الاشارة ديالكم. للتذكير نذكركم بارقام الهاتف 06 61 58 01 51، رقم الهاتف الثاني 06 62 88 05 78. يعني هاد الموديل ديال هاد الثوب هذا راه عندي فيه ثلاثة ديال اللوينات، ومن قبل مستقبلا ان شاء الله راه غيكونوا فيه لوينات اخرين. الخاميات راه دخلوا شي خاميات جداد، شي موديلات جداد. للتذكير الكوزينات حتى هما راه كنديروهم، الكوزينات حتى هما راه كنديروهم. مرحبا بكم. اللي بيجي للمحل يكتب افريشة عصام في جوجل، يكتبها غير في جوجل بطريقة عشوائية راه غيطلع له الموقع ديالنا، عفوا الموقع ديالنا راه غيطلع في جوجل مابس او لا في جوجل عشوائي، يكتبها في جوجل راه غيطلع له الموقع ديالنا، راه غتجيبو حتى المحل. مراكش المسيرة الاولى قرب جامع تحيحيت في المسيرة الاولى. اللي قريب للمحاميد مرحبا، واللي قريب للمسيره مرحبا. للتذكير هذا العود هذا راه ما صيبتوش للتذكير، يعني انا كندير العود، يعني كنديرو صباغه métallisée، كندير العود، كندير éponge، كندير كلشي كنديرو. عود يعني ليطار bois rouge، كلشي كنديروه، بيتية مصبغ، بيتية verni، على حساب. بيوت ناس حتى هما كذلك راه كنديروهم. مرحبا في الموديلات وفي الشكيلات اللي بغى ال client. Les rangements ديال الصبابط حتى هما راه كنديروهم. بيوت النعاس mécanisme في الموديلات وفي الشكال اللي بال client مرحبا. يعني كاين شلا ما يتشاف، تويبات انيات راه كاينين في المحل، مرحبا بكم. للتذكير التريات حتى هما راه كاينين. L'éponge كيما قلت لكم راه كنكومونديه لل client، كنكوموندي ليه عبارو حتى وكان كيجيو، كنتاكد ليه من العلامات التجارية ديالو، عاد كنصيفطو ليه عاوتاني. يعني عوض ندير خدمة واحدة كندير جوج ديال الخدمات، باش حتى انا كنبقى مهني من ناحية العلامات التجارية ونعطي لل client شي حاجة اللي هي مزيانه. الخاميه راه كيبقى على حسب le style والموديل والطريقة باش بيخدمها ال client. كما شفتوا هذه الخاميه جات رائعه، اللهم بارك، جات رائعه. وكيبقى على حسب الاختيار ديال ال client. راه كاين الموديلات بالزايد، كاين الموديلات وجاو شي موديلات راقيين ومزيانين، جيو تشوفوهم، مرحبا بكم. راه كاين شلا ما يتشاف. الا دخلتوا la chaîne، للتذكير راه فيها ازيد من 100 فيديو، يعني راه كاين ما يتشاف la chaîne. كاين اثواب ملكية مصايبينها ولاحينا في اليوتيوب، فيديوهات يعني صوت وصوره وكل شيء. للتذكير كيما هذا الفيديو هذا مخدومين حتى هما كذلك. هادو les petits coussins كيما قلت لكم راه كنلعبوا بهم على حساب اللون ديال الصالون اولا ديال الحيط اولا ديال الخاميات، اللي كنحاولوا نجيبوا داكشي assorti مع بعضياتهم. واللي عنده الزليج يحاول يدير من الاحسن يدير الباج. الا عندك الصالون مغلوق فوت الكرونه، الا عندك مثلا الصالون مفتوح دير الباج، دير اللوينات اللي هما مفتوحين باش يفتحوا لك الصالون. هذا مكان. وهذا بن شريف هذا راه ديما كتجي معاه الزربيه، للتذكير اللي هي unie و simple. مرحبا بكم، هادشي كامل غير باش تستهلكوا بلا ما تهلكوا. مرحبا بكم وساعتكم مبروكه، ونتمنى الفيديو نال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بالاشتراك وب like باش يوصلكم كل ما هو جديد. يعني للتذكير الا درتوا الاشتراك راه اي فيديو لحنا راه غيوصلكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، نتوما الاولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.